Bonjour, assalamu alaikum. Nous sommes dans la formation de l'HSE, l'hygiène, sécurité, environnement, et nous arrive dans la cinquième séance. Le titre de cette séance est le lieu de travail. غنهضروا في هذه الحصة هذه على مكان العمل، كيفاش خصو يكون مكان العمل، وشنو هما الشروط اللي خصها توفر فيه، وشنو هما لي ريغل السيكوريتي، القواعد الأمان والحماية اللي خصني نقلب عليهم في مكان العمل. دونك بريميرمون كيف كتعرفوا خاص يكون عندي مكان العمل منظم، يكون بواحد الطريقه اللي كتسهل عمليه الخدمه واللي كتمنع حوادث الشغل، لان كيبقى الهدف الاساسي ديال الجيان سيكوريتي انفيرونمون وبيان ديال التكنيسيان ديال الانيماتور اش اس او هو يوفر واحد البيئه مساعده للعمل في اطار واحد الجو من الحمايه، لا بالنسبه للوفري الخدام على الصحه ديالو، لا بالنسبه للماتريال، لا بالنسبه للبيئه. دونك ان مونك دو بلاص augmente لو ريسك داكسيدون. اذا كان عندي المكان عامر بلي زوتي وبلي ماتريال وهذا غادي يكثروا عندي لي زاكسيدون. اذا كان عندي المكان منظم كل حاجه في بلاصتها وعندي واحد اسباس ليبر، هنا كنقلل من حوادث الشغل. دو ميم كامو في زيكليراج، اذا ما كانش الضوء الا ما كانش ليكليراج سيفيزون، انا في هذه الحاله هذه راه غادي نساهم في حوادث الشغل. une aération تهويه une aération insuffisant peut cause des risques pour la santé. دونك حتى عمل التهويه يقدر يكون اما مساعد لحوادث الشغل ولا كينقص من حوادث الشغل. Voilà pourquoi veille à des surfaces libres suffisant pour travailler. هذا هو الدور ديال الاش اس او، خصو يسهر ولا خصو يقلب على دي سيرفاس ليبر مساعد للخدمه. veille au bon éclairage. L'éclairage doit être déterminant en fonction de l'exigence de la vie et veille à ce que les planchers soient exempts de tout danger de trébuchement. Éliminer immédiatement les déchets oui extra. هذا لو ريسك نتوما كنلقاو في لي شونتي ديالنا بزاف، انه كيلوحوا الزبال، كيلوحوا لي ديشي ديكومبوزيت في وسط لاتولي ولا في وسط مكان الخدمه. هذا الي انتيردي، وانا كوم انيماتور عندك اش اس او جو سوي اوبليجي باش نمنع هذا الشيء هذا ونحل المشكل. الا كان عندي واحد لي ديشي ماشي غنخسر منهم، وانما انا غنتكلف ونجمع داك الشيء ونعيط للممني يعاوني ونجمع هذاك لو ديشي ونطرفو في واحد البلاصه. Nettoyer les planchers, les dalles, ainsi de suite, avec à ce qu'elles restent antidérapants. Les voies de circulation doivent. Donc, الطرق كيف كتعرفوا في لي شونتي تيكونوا عندنا دي زونجان بحال لي كاميون، بحال شارجور، بحال بيل ميكانيك، بحال بيلدوزير، تراكتور بيل سي دو سويت. هذوك لي زونجان كيديروا دي سيركولاسيون، كيمشيو كيجيو كيهزو سلعه كيهزو. دونك خصني تكون عندي واحد اون فوا، تكون عندي واحد الطريق اللي كيمشيو فيها دوك لي كاميو كيجيو. هذيك الفوا خصها توفر فيها دي شروط. اول حاجه غيس ديجاجي د ماتيريو اي دوطخ اوبجي سيرتو او بوين دو دونجي. خصني نمنع انهم يكونوا فيها دي ديشي، نمنع ان يكونوا فيها دي بيتون، يعني الباساج بيتون ما تكونش الطريق، ما يكونش مرور الراجلين وسط الطريق، دونك انما تكون صالحه فقط لي زونجان. prendre des mesures contre la circulation transversale. ناخد معايير السلامة حتى عرضيا، تكون الطريق عريضة كافية فين ندير ستاسيونمون، كافية فين توقف سبونتانيمون دوك لي زونجان وهكا. utiliser les chemins de circulation prescrits، يعني يكون عندي ان بلو اللي فيه الطريق ونفرض على لي كونديكتور ولا الشوافرية ديال لي زونجان باش يتبعوا هادوك لي فوا. فوا دو سكور ايزي دو سكور، وديما خص يكون عندي فوا دو سكور الى في الحالة الى وقع حريق ولا وقع شي اكسيدون، اش الطريق اللي غنتبع باش تخرج بالزربة. دونك لي ليو دو travail et locaux doivent pouvoir être quittés rapidement et en tout risque et en toute sécurité. Voilà pourquoi maintenir les voies de secours, sorties de secours toujours libres. يعني دوك لي voies de secours خصو تكون عندي libre. كيف كتلاحظوا ملي كنلقاو مثلا دروج سكور، elles doivent être toujours facilement accessibles et se laisser ouvrir sans moyen auxiliaire. بعد النوبات كاين دي شونتي اللي كيديروا بعد النوبات دي فوا دو سكور وين كيسدوهم دوك لا تيبقى شي بروبليم، لا سي خصهم يبقاو ديما ليبر.
elles doivent être signalées visiblement et durable. Quelle est la signification des panneaux de signalisation sur les lieux de travail? فاش كندخل انا للشونتي كنلقى عندي دي بانو، هذوك لي بانو دو سينياليزاسيون كنلقاو سوا هذاك مرسوم فيهم كيلكو شوز، سوا فيهم دي كولوراسيون اي دي سيمبول. دونك انا كوم انيماتور اش اس او خصني نكون كنفهم هذوك لي جيين سيكيتي انفيرونمون وكنعرف نقراهم. الوغ قلنا داك لو بانو دو سينياليزاسيون خصو يكون في شونتي، وخاصو يكون لانيماتور اش اس او كيعرف يقراها وكيعرف شنو الدور ديالو وكيعرف يحط كل بانو في لومبلاسمون ديالو. Le but ou bien l'objectif de la signalisation de sécurité est de rendre attentif, ça تكون كترد الانتباه de faire attention d'une façon rapide et facilement compréhensible aux installations et conditions de travail qui comportent un risque d'accident. Les signaux de sécurité ne peuvent être utilisés que pour des indications en rapport avec la sécurité. La signalisation ne peut en aucun cas dispense de l'obligation de prendre les mesures collectives et individuelles de sécurité risque pour certains travaux. Donc les panneaux de signalisation تيكونوا في الشونتي كنا وتيكون الدور ديالهم هو ترد هو داك السيد اللي خدام او بيان لوفري ولا ترد ليه الانتباه وتقول ليه فوالا راه اوبليجي باش دير القضيه، ولا راه الي انتردي باش دير هادشي، ولا في اتونسيون، ولا كاينين دي بانتيسيون وفيهم داك لي تيب غادي نحاولوا نشوفهم ان شاء الله كاملين. هنا في هاد ليماج هادي غادي نشوفوا كيلكو بار كيلكو شوز. دونك هنا عندنا 3 طاش en même temps و خصني نشوف لا سيركليسيون ديال شاكان، لان سيغتان مومون يقدر يكون عندي واحد كيضر واحد، بحال مثلا لوفريي اللي عندنا هنا لابس الزرق انه تيقوم بعمليه التنظيف للشونتي ولا لو تيران نيطواياج، راه ما يمكنش حيت عندنا هاد السيد هذا راه كيوسخ شونتي، دونك كيستعمل كيلكو بار شي حاجه، دونك تقدر عنده انفيني حتى يكمل التخين هذا. وسي هذا عنده دي بلاسمون، هنا عندنا دي ليكيد دونك يقدر يزلق ولا يطيح. دونك داك الانيماتور اش اس خصو يحاول يكون اجور ويحاول يقسم لي طاش ويسهل الخدمه زوفري باش كل اوفري ما تبقى عليه والو. كيف قلنا لي بانو دو سينسيون فيهم لي تيب. لا بروميير تيب هما لي بانو دو لانترديكسيون، المنع وديما المنع تيكون غالبا على شكل دائره وفيه لا كولور روج الاحمر، هذا كنعرف انه منع. لو بروميير هو ديفونس دو فيمي ممنوع التدخين، فلام نو انتيردي اي ديفونس دو فيمي ممنوع التدخين وممنوع انك تشعل بريكا ولا تشعل عافيه كيف ما كانت لو تيب ديالها. ديك انتيردي او بيتون ممنوع للراجلين، شي واحد اللي كيتمشى على رجليه ممنوع، هذا فقط مرور الراكبين. ديفونس ديتاندر افيك لو ممنوع انك تطفي العافيه بالماء، كتولي في هاد الحاله هادي كتزيد في العافيه، هذاك الماتيريال اللي كاين تما الا شعلت فيه العافيه وزدتي ليه الماء عا كيزيد يشعل. دونك هنا ديفونس ديتاندر انك تطفي افيك لو، ممنوع انك تطفي هاد العافيه هادي بالماء. او نون بوطابل هاد الماء غير صالح للشرب، انما هاد الماء للنيطواياج داك كيلكو بار شي حاجه، اما انك تشربو لا. ديك اونتري انتيردي او بيرسون نون اوتوريزي ممنوع دخول غير العاملين في ديك البلاصه ولا غير المسموح لهم بالدخول، هذا غنشوفوه بزاف في الشونتي. ديك انتيردي او فيكول دو مانيتونسيون هما هادو نيت لي فيكول دو مانيتونسيون كيهزو لي شارج وتقولوا هادشي اللي انتيردي باش تدخلوا هاد لازون. نو با توشي ممنوع انك تقيس هاد لي ماتيريال ولا هاد لي زوتي ولا هاد لي زونجا اللي كاين. النوع الثاني هو دائره نيت وين في لون زرق، هذو كيتسموا لي بانو دوبليكاسيون ضروري ديرهم ولا اجباري، علامات الاجبار. الاولى بروتيكسيون اوبليغاتوار دو لا في، ممنوع فوزيت اوبليجي باش دير لي نيت باش دير النظر لان غيكونوا شي حوايج كيضروا بالعينين. بروتيكسيون اوبليغاتوار دو لا تيت اللي هو لو كاسك اوبليغاتوار مقسم ندير لو كاسك. هنا عندنا ديك بروتيكسيون اوبليغاتوار دو لوي، دونك ضروري دير داك لونتي بروي على ود داك تحمي ودنيك ونسي دو سويت.
protection obligatoire de la voie respiratoire. تكون مثلا بحال في لوكا تاع التيراسمون اللي حفرنا بزاف تكون عندنا البوسيير اللي هو الغبره ولا العجاجه. دونك باش ندير لا سيكوريتي خصني نستعمل لي زوتي ديال داك لونتي ريسبيراتوار، داك لونتي بوسيير، داك لونتي بوسيير ولا داك الفوا ريسبيراتوار. هنا عندنا داك العلامه ديال بروتيكسيون اوبليغاتوار دي بيي ولا بحال لي شوسور بحال لي بوط. هنا عندنا بروتيكسيون اوبليغاتوار دي مان، خصك دير لي كون الصباعيات، خصك دير لي كون. هنا عندنا بروتيكسيون اوبليغاتوار دو كورب، دير لو فيتمون ديال اللبسه ديال الخدمه. هنا عندنا بروتيكسيون اوبليغاتوار دو لا فيغور، خصك دير لو كاسك. هنا عندنا بروتيكسيون انديفيديال اوبليغاتوار كونتر لو شيت، خصك دير لي زورني. هنا عندنا باساج اوبليغاتوار بور بيتون، ضروري يمروا غير الراجلين، اما بالنسبه لي فييكول نو خصهم ما يدخلوش. وهنا اوبليغاسيون جينيرال، هنا كتعني في اتونسيون راه كاينين شي حوايج خصك ديرهم بحال لا كومبان لوكايشيون دان بانو، خصك تستاشر مع شي واحد اللي خدام تما. نوع اخر من لي بانو دو سيسيون هو المثلثات. والمثلث النوع الاول هو اللي تيكون بالصفر، غتشوفوه بزاف، بانو دافيرتيسمون، التحذير ولا الانتباه. دونك الاولى ماتيير انفلامابل او هوت او تمبيراتور. هنا عندنا ماتيير اكسبلوزيف، ريسك ديكسبلوسيون، مواد قابله للانفجار. هنا عندنا ماتيير توكسيك، مواد خطيره. هنا عندنا ماتيير كوروزيف بحال الصداع، بحال كتصدع بحال. هنا عندنا ماتيير راديو اكتيف، الخطر ديال الاشعاعات. شارج سيسبوندي بحال لاغري، كتكون كتهز بحال هاد لي شارج هادو، دونك في اتونسيون. فييكول دو مانيتونسيون يقدر ما يشوفكش اللي كانت لي شارج بزاف، دونك في اتونسيون. دونجي الكتريك، الخطر تاع الضوء. ماتيير راديو اكتيف شفناها. شارج سيسبوندي، فييكول اي دونجي الكتريك. دونك هنا دونجي جينيرال، انتباه خطر متنوع. غيون لازر، دونك خطر ديال الاشعاعات. داك ماتيير كومبيرون، داك خطر ديال المواد قابله للاشتعال. غادياسيون نو انيوزون، تقريبا هي نيت خطر ديال الاشعه غادياسيون. شومب مانيتيك، مجال مغناطيسي، دونك هنا في اتونسيون. ريسك بيولوجيك، خطر بيولوجي، كتكون بعض المواد اللي خطر الانسان سيرتو في النباتات. شيت افيك دينيفلاسيون، تكون شي انحدار قوي. تريبيشمون، دونك في اتونسيون. باز تيميراتور، هذيك كتكون في لي باز داك التيمبيراتور خصك ترد ليها البال. ماتيير نوسيف او انيسيون، مواد خطيره. كاين اوتر تيب هما لي بانو دو سوفوتاج و دو سكور، هادو مشهورين بزاف، غتشوفهم بحال المرجان، بحال كيتسموا لي بانو دو سوفوتاج و بيان دو سكور. عندنا هاد الشكل باش كتشير في اتونسيون، ها هو الباب من كاين بارد سكور، فوا بيان سورتي دو سكور، هادو هما الشكل تاعهم. غالبا كنزيدو هاد لا فورم هادي باش كنعلمو بانه سورتي دو سكور. هنا عندنا فلاش و بيان ديريكسيون ا سويفر، هاد لي فلاش كيعاونوك باش كتعرف انه فوا دو سكور. وعندنا هاد اللي هادو هنا كتعني بروميير سكور، اسعافات الاوليه، كتكون شي شرج شي اوتي اللي كنلقاو فيها لي بروميير سكور. هنا عندنا سيفيير، دونك مصحه ولا. هنا عندنا دوش دو سيكوريتي اللي كنتي كتخدم بدي ماتيريو ريسكي. هنا عندنا غانساج دي زيو، اللي كانت شي حاجه كضرب العينين غنغسل بهاد لو برودوي هذا. تيليفون بور لو سوفتاج دو بروميير سكور. Panneau concernant le matériel de l'équipement de lutte contre l'incendie. Donc عندنا lance ديك incendie، عندنا l'échelle، عندنا l'extincteur، عندنا téléphone pour la lutte contre ديك l'incendie اللي كنتي بتعلم. l'extincteur قلنا كنطفيو بالعافية. les échelles إلا بغيت نقلب على دي زوفرتير بحال شراجم بحال. هنا لونس ديك l'incendie تكون غالبا غير زر، إلا وركتي عليه كتعلم بأنه كاين خطر حريق. عندنا لي فليش كيعنيو إلا وقع ديريكسيون ا سويفر، سينيال دانديكاسيون اديسيونيل او بانو سيتسون، دونك ديال دو ريسك. غادي بقى ان شاء الله في لا سيونس بريسيدون فافوار بروتيكسيون كونتر لي شيت. هذا هو اللي كيسولو فيه بزاف الناس تاع لي زانيماتور اش اس او في لي زونتروتيان، على شنو هما لي موين سيكوريتي اللي خصك تاخذ الا كان عندك لو ريسك ديال لي شيت.
انت كيف كتعرفوا في لي شونتي كنخدموا في لاغري، كنخدموا في دي زوتور مرتفعين، كاتريام سانكيام ايطاج، عندنا شافوداج وكنديرو لها هوتور كبير. في لوكا ديال شي واحد طاح ولا طيح شي حاجه يقدر يؤدي خطر الموت. دونك في هاد الحالة شنو هما ديك لي ميزور سيكوريتي، شنو هما لي موين سيكوريتي، شنو هما لي بوان ريسك، شنو هما لي بوان دو سوليسيون. غنشوفو ان شاء الله هادشي في لي سيونس بريسيدون. اخر حاجة بغيت نشير ليها هو انه كنفكروا باش مع ليكيب بيداغوجيك باش دير اون اتيستاسيون دو فورماسيون بور الناس اللي كيتبعوا لاشين في اليوتيوب، وان شاء الله غادي كيتسلموا بان اتيستاسيون دو فورماسيون اللي غادي يخصهم فقط غير انهم يتقيدوا في لو سونتر ميني دين دو فوتو ان ديك فوتوكوبي لا كارت ناسيونال. اي الا كان عندكم دي كيستيون ولا حطهم غير في لي كومونتير وابخي غادي نجاوب عليهم ان شاء الله. ميرسي.